عنا اليوم تلفزيون ناشيونال. انا ما بهمني الاسم، الماركة يعني الصيني. عمل فيرتيكال، نص صورة تحت ما في صورة فوق، وبنفس الوقت كمان مكبس مقفول. هلا بنقول كيف بنفتح التلفزيون الافضل. كان في عندي تلفزيون قبل بس نسيت صور بيك بومبا. هذا مكتوب فولكانو بس نحن بنسميه بيك بومبا. هذا كان عطله ريزيستانس 1 كيلو على 110 فولت. هذا مشان يفتح الباور. كانت عاطلة، ركبت ريزيستانس. كان في عندي تلفزيون سوني فوق عم بيقلع يوصل، بس عم يطلع الصوت ويفصل، فكان عطله جرد الحام. هلا هيدا التلفزيون حنفكه ونشوف شو عطله. هيدا هلا فكينا التلفزيون، ليكوا شو عطله. فاصل اللحام، شايفين كيف فاصل اللحام. هلا انا برجع بعمل اعادة تلحيم للتلفزيون كله. انا بنفس الوقت بعمل جرد الحام للتلفزيون كله، الفيش كلها بتكون تعبانة. المهم انه هذا عطله، بس انا لكل الاحتياطات بغيروا الكباسترات البلس يعني الزد 12 وناقص 12 بغيرهم للاحتياط، يعني بكونوا ناشفين، بكونوا صغار. ليك كيف شكلهم بيجي، بكونوا تعبانين. انا بغيرهم 16 470 فولت، 16 فولت 470 مايكرو عفوا. واول ما نحط نحن 25 فولت 1000 مايكرو هي ذاتها بتشتغل. هلا بدنا نغيرهم ونشوف. وهاي جردنا الحام التلفزيون كله. بنفس الوقت غيرت الكباسترات كلهم 100%. خلينا نجربه. وهاي نجربه هلا. 100%.